And action. واحد اسمه القص. لو رجعت لك بعد انا عملت اللي هي عايزاه تبقى بتحب نجاح مش بتحبك انت. انا بقى زبالة واللي مس اخويا ما بيشوفش مني غير الزبالة. ايه يا علي؟ ماما مشت ومش راجعة تاني. كل الكلام اللي انت بتقوله ده اول سلك تقسيم. تمام، انا مش مكمل المشروع ده. يلا ستاند باي.